تعال يا جمال عبد اللطيف، رئاسة مشتركة مديرية البيئة بالطبقة. طبعا اليوم قامت مديرية البيئة بالتعاون مع بلدية شعب الطبقة بإطلاق حملة تشجير 50 ألف شجرة ضمن مدينة الطبقة والأرياف التابعة لها. بدأنا حملة تشجير من موقع الحراج جانب مباني الادخار، 550 شجرة. أنواع الأشجار كانت صنوبر حراجي بالإضافة للسرو العمودي. بداية الحملة راح تكون من مباني الادخار، المواقع الثانية راح تكون ضمن مدينة الطبقة والأرياف التابعة لها. في عندنا عدة مواقع، منها جانب دوار هبون عرب، موقعين، موقع جانب مزار الشهداء بالطبقة، بالإضافة للكورنيش الشمالي وقسم من المنصفات والحدائق العامة. بالإضافة للأرياف في عندنا مواقع ضمن الدوارات والمنصفات، بالإضافة لأيضا الحدائق العامة الموجودة بالأرياف. مدة حملة التشجير 3 أشهر. الغاية من حملة التشجير إطفاء الجمالية بالمدينة وزيادة الغطاء النباتي وتحسين المظهر الحضاري بالمدينة بشكل عام. بس.